ريح الكلب المقبور حافظ أسد، الله يحرقه بقبره. حارقينه الشباب، حرقوه، عملوه، قاموا بالواجب، عم دفوه. ما يموت هذا حافظ أسد. أبطال جرمانة مع تحيات شادي البلعوث. الو يا عم، كيفك؟ كيف الوضع عندكم؟ والله يعني تعترج عندنا هون كويس واحتفالات، وهلا عيد القتال ما ينزلوه. وانا معي، انا معي ما ينزلوا كل شيء. على الروح